جيبها. سلام صحة فطوركم. السلام عليكم، مساء الخير، صحة فطوركم، مرحبا بكم. L'essentiel هذا ال live spécialement باش نقول لكم باللي صاير رانا نحلو بعد الافطار ابتداء من الساعة 9 الى غاية الساعة 1. كاع المحلات تاعنا راها مفتوحة، donc مرحبا بكم. لا راه كاين بضاعة، زدنا حطينا بضاعة جديدة، ما غاديش نوريكم اليوم بضاعة. هذا ال live spécialement خفيف. Les robes تاع 449 راهم كاينين. قال لنا شوية ورينا les robes تاع 449، قال 449 هادو تاني راهم كاينين. سيدي كلعي معاها انتيا باش تورو لي برخف. هاد les modèles يجو 4 pièces، يجي فيها هكا ال sac collier، فيها هكا ال boléro plus la robe. Chaque modèle فيه 3 couleurs، وكاين اللي فيهم 4 couleurs. اللي راهم يسقسوا على العنوان، العنوان تاعنا هو طاهري شوب، شارع فلسطين، دائرة سيدي علي، ولاية مستغانم. بالنسبة لأوقات العمل يوميا من 9 صباحا إلى غاية الساعة 6 مساء، وبعد الفطور رانا نفتحو يوميا تاني من الساعة 9 إلى غاية الساعة 1. Donc مرحبا بكم. À part الجمعة برك لي وقت يتبدل، الفترة الصباحية ما نخدموش، نخدمو غير الفترة المسائية، يعني بعد صلاة الجمعة للزوج حتى ل6، ونعاودو بعد الإفطار. هامالا هذا تاني بيه بال sac تاعه شباب، فيه les couleurs هادو كاع 4 pièces. كاين هادو تاني فيهم من العام حتى 5 ans، 4 pièces toujours، شابين بزاف. هامالا كاين les modèles ما شاء الله. وري لي هادو من بعد زيدو قلعو، زيدو بارطاجونا ال live. المسابقة toujours متواصلة، عندنا هاتف نقال اللي partager، غادي اللي partager بزاف في أكثر عدد من الجروبات. هادو راهم promotion، راهم 449 mille، 449 ألف، فيهم les modèles بزاف، مبقاش فيهم كمية كبيرة. هادو كاع راهم 449 mille، هادو كانوا رانا منقصين فيهم 50%، 50%. Donc profitez، مرحبا بكم. سقمي لي les modèles. علقيها علقيها تتعلق، قولي لي بالوحدة وعلقي. صاي راه كاين les modèles ما شاء الله. كيما قلت لكم toujours المسابقة متواصلة، اللي partager معنا بزاف غادي يربح معنا هاتف نقال. رانا درنا السحب الاول، مازلنا نزيدو سحب اخر. صاي نشوف التليفون، je pense ما راهش هنا. L'essentiel عندنا هاتف نقال للفوز، اللي partager بزاف، كل ما تبارطاجي بزاف في اكبر عدد من الجروبات غادي تربح معنا هاتف نقال. هادو les modèles كاع 449 mille. السلام ورحمة الله. سبحان الله. اما هادو كاع les robes 449 mille، 449 الف، هادو رانا منقصين فيهم 40 حتى 50%. Les modèles كاع ما شاء الله 449. هادو les modèles في ال luxe، qualité شابه بزاف. هادو كانوا يديروا 800، هالا كيما هادي، هايلا باش تكونوا في الصورة. هايلا هادي كانت تدير 799، c'est-à-dire 800 mille، دروك راهي دير 449 mille. فيها les couleurs، هادو les modèles كاع راهم promotion 449 mille. زيدو بارطاجونا ال live maximum. كاين هاد الموديل تاني، ها ولا بيها بال sac تاعها تاني شابه بزاف. هادو كاع prix واحد. كيما هادي كانت دير 649، راهي 449. تاني موديل شباب ما شاء الله. زيدي ورينا هذيك، وريلي ديري هاكا، شوفوا كي دايرة. هادي فيها normalement ال blanc وال rose، هادي تاني شابه بزاف، فيها ال blanc وال rose. دوريها كتبي من السنتر من الفوق، كي توري قضبي منه. صاي ما كاش مشكل خويا، مرحبا بك الله يحفظك. صاي هادي تاني شابه بزاف. فيها ال blanc وفيها ال rose. حكمي هادو كاع اللي غادي نوروهم لكم اليوم 449 mille، رانا منقصين فيهم حتى ل 50 40%، يعني سعر ما شاء الله شباب. وال qualité كي تجي ان شاء الله باذن الله تزورنا غادي تشوف qualité شابه بزاف. خدمة التوصيل bien sûr، خدمة التوصيل la livraison راها disponible الى 57 ولايه، يعني كاع الولايات ما عدا اليزي. تنجمو تكونتاكتونا soit في الفايبر، الواتساب على الارقام 07 77 00 44 42 ولا 05 56 65 61 66. هكا كيفاش توري له، روحي انت وري له. صاي حبسي، روحي وري لي les modèles. السعر هادو كاع 449 الف، قلبي من فوق السنت. ايوا هاك تكوتي باش تخدمي droite ولا gauche؟ هادي droite. ايوا امالا هادو les modèles كاع ما شاء الله، هادو كاع 449. صاي هادو كان كيما هادي كانت دير 699 الف. لا باش تكونوا في الصوره، هادو كاع راهم promotion وما فيهمش quantité كبيره. زيدي حطي تما، علقي تما. هادو كاع les modèles prix ما شاء الله 449، رانا دايرين فيهم promotion من 40 50 حتى ل 60%. زيد chaque modèle فيه les tailles وفيه les couleurs، mais الكمية محدوده. اللي يبغي تاني en gros راه disponible. زيد دوري هذه بيها بال serre-tête تاعها صح، فيها deux couleurs ولا trois couleurs. هادو كاع راهم 449. زيدو بارطاجونا ال live. التليفون اللي كان هنا رفدوه جديد بقى بصح شتيش صح. دوري اي روحي تشوف عند شعيب، قولوا قال لك التليفون هذاك تاع الاخر ولا كاين هذا الموديل تاني. هذه فيها trois couleurs ولا deux couleurs مانيش عاقل. l'essentiel toujours 449 mille، 449 الف، راهم كاع promotion. هي تليفون جديد ترسلها لي، قول له بيع ب la boîte. هذه تاني فيها deux couleurs. المهم المسابقة كيفاش غادي تبارطاجي بزاف les groupes، اكبر عدد من ال partage غادي تكون من الفائزين بهاتف نقال. هادو كاع راهم promotion و prix ما شاء الله 449 mille. نعاودو اللي راهم يسقسو بزاف على l'adresse تاعنا، اسم المحل طهري شوب، العنوان شارع فلسطين، دائرة سيدي علي، ولاية مستغانم. اللي ما يعرفش l'adresse يقد يعيط لنا في التليفون 07 77 00 44 42 05 56 65 61 76، ولا يدير جوجل ماب يكتب طهري شوب غادي يخرج له l'adresse exacte. راكم تشوفوا موديل كي داير ما شاء الله. هذه classe في اللبسه تاعها، même qualité ما شاء الله، بيها بال sac تاعها 449 الف. انا منقصين فيهم من 50 حتى ل 60%. راكم تشوفوا les modèles كاع classe. توصيل، خدمة التوصيل فيما يخص اللي راهم يسقسوا سعر التوصيل، كل ما هو يخص التوصيل كونتاكتونا في الفايبر ولا الواتساب ولا في الماسنجر، العمال يقولوا لكم الاسئلة تاعكم. ها ولا هذا الهاتف النقال اللي غادي تربحوه، ها ولا هذا الهاتف النقال هذا غادي تفوزوا به، يعني اللي بارطاجي بزاف غادي يفوز معنا بهاتف نقال. ها ولا جديد ب la boîte تاعو، déjà كنا درنا السحب كان فاز معنا واحد. ها ولا به ب la boîte تاعو. l'essentiel هذا الهاتف النقال للفوز، اللي بارطاجي بزاف غادي يربح معنا هاتف نقال. c'est-à-dire ماشي تبارطاجي خطره ولا زوج، تبارطاجي كاع les publications تاعنا، soit les photos، les vidéos، و surtout les lives تاعنا و les vidéos غادي و les publications تاعنا كاع غادي تكون من الفائزين بهاتف نقال. هذا الموديل تاني شباب بزاف، هادو كاع راهم 449 mille، راهم promotion، ما بقاش منهم كمية كبيره. زيدو بارطاجونا ال live، راه كاين كاع، راه كاين les modèles عندنا. نعاودو نذكركم اللي راهم يسقسوا على اوقات العمل، اوقات العمل يوميا من السبت الى الخميس. هادو كاع اللي راهم يفوتوا 449 mille يوميا من السبت الى يوم الخميس، نخدموا من 9 صباحا الى غاية 6 مساء. والفترة بعد الافطار يعني بعد الفطور غادي نفتحوا، شوف هاد الموديل كي شباب، نفتحوا من الساعة 9 إلى غاية الساعة 1 يوميا. à part يوم الجمعة التوقيت يتبدل، بنحلو نهار الجمعة نحلو بعد صلاة الجمعة إلى غاية 6، وبعد الفطور حتى من 9 حتى ل1. هادو les modèles كاع لي راهم يفوتو تاع les robes 449 mille، راهم promotion، و la promo راهي من 40 50 60%. donc profitez l'occasion ومرحبا بكم. OK، c'est l'occasion pour tout le monde باش الناس يبروفيتو من هاد l'occasion. مرحبا بكم. ايوا، كم تشوفوا qualité ما شاء الله. العنوان، نعاودو نذكركم بالعنوان. العنوان طاهري شوب، شارع فلسطين، دائرة سيدي علي، ولاية مستغانم. راه كاين بضاعة ما شاء الله، واللي باغي يزيد يديكوفري les modèles يدخل la page تاعنا طاهري شوب، يدير j'aime ولا abonner، غادي يلقى les modèles روعة، غادي يلقى les photos. Donc نزيدو بارطاجونا باش تشوفوا les modèles. Ça y est، مرحبا بكم. راه كاين كاع les modèles، كاع les tailles تلقوهم. Donc راه كاين les modèles ما شاء الله. زيدو بارطاجونا ال live. هايلا، هادي تاني فيهم les tailles، فيهم les modèles. L'essentiel، c'est l'occasion باش كاع الناس تبروفيتي من هاد البضاعة. شكرا كاع اللي راهم يديروا لنا les commentaires، مانيش نقرا les commentaires. L'essentiel، مرحبا بكم. هادو les modèles كاع اللي فاتو تاع les robes 449 mille راهم promotion، ما بقاش فيهم كمية كبيره. Même اللي يبغي en gros مرحبا به، اللي يبغي بالجملة مرحبا به. راكم تشوفوا راه كاين les modèles بزاف، les couleurs و les tailles راهم disponibles. 449 الف. Ça y est، نعاودو نذكركم بالعنوان اخر مره. العنوان هو طاهري شوب، شارع فلسطين، دائرة سيدي علي، ولاية مستغانم. بالنسبة لخدمة التوصيل متوفرة الى زيدوا جيبوا لي شوية هاد les modèles تما. بالنسبة لخدمة التوصيل، اللي راهم يسقسوا، خدمة التوصيل متوفرة الى 57 ولايه، يعني كل ولايات الوطن بعد ولاية اليزي. كيفاش دير الطلبيه؟ ما عليك غير دير capture d'écran ولا تسنى la photo sur واتساب ولا فايبر على الارقام 07 77 00 44 42 ولا 05 56 65 61 76، ولا ترسلونا في الماسنجر تاع الصفحة طاهري شوب. تبعونا، بارطاجوا les vidéos تاعنا، بارطاجوا les publications تاعنا، طاقوا les amis تاعكم، غادي تربح معنا هاتف نقال. كان معنا فائز، درنا السحب هذا الاسبوع. Ça y est، ها هو الهاتف، ها هو جديد ب la boîte تاعه. هذا ليكم نتوما لي بارطاجي بزاف، غادي يربح معنا هاتف نقال. هذا غادي يفوز به احد. Ça y est، كان معنا فائز الاول، وغادي نزيدو نديرو tirage واحد اخر، وغادي يكون معنا فائز اخر باذن الله عن قريب ان شاء الله. راه كاين بضاعة ما شاء الله، كل الاعمار، كل الاذواق، كل المقاسات. هذه راه فيها من 2 ans، من العامين حتى ل 10. هذه تجي هكا بالبوليرو، شابه ما شاء الله، فيها من العامين حتى 9 سنين. هذه راها promotion normalement 549 الف. هذه كانت دير 749، راهي دير 549. زيد بلازير تاع بنات normalement كاين. هذه فيها ربعة تاع les couleurs، فيها ال rose، فيها ال vert تاني شابه هذه la couleur. هذه فيها quatre couleurs، فيها ال bleu وفيها تاني ال jaune. هذه فيها من العامين حتى ل10 سنين، شابه بزاف، دير 549، كانت دير 749 الف، راهي promotion. هذه تاني في ال gros راها disponible. زيد، تسمى فيها من العامين حتى ل5، وفيها من 6 سنين حتى ل9 سنين. كاينه هذه تاني دخلت جديده، هذه تجيبيها بالجيلي تاعها تاع الجين، فيها ربعة، trois couleurs، فيها les tailles تاني من 6 سنين حتى 12 سنة، فيها ربعة، trois couleurs. هاي la deuxième couleur. زيدو بارطاجونا ال live. واه، جيب لي هذوك les ensembles، هذاك اللي راه موراك، هذاك. واه واه، حبه حبه. هاي troisième couleur. هادو تاع الجيلي، هادو دخلوا dernièrement. واه، عندنا تاع هاي لا تاني موديل شباب، فيه deux couleurs. هذا déjà ما بقاش فيه بزاف، هذا فيه غير زوج تاع les couleurs. هذا العنوان تاعنا طاهري شوب، شارع فلسطين، دائرة سيدي علي، ولاية مستغانم. كاين تاني les robes اللي يجي فيهم البوليرو تاع الجين، عندنا فيهم بزاف، كاين بزاف les modèles، كل موديل فيه au minimum 3 4 couleurs. ثاني هذا موديل شباب بزاف صح، فيه 3 couleurs. كاين هاكا deuxième couleur، صح. عندنا فيه trois couleurs، هذا جبتو غير زوج، معليش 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 معليش. ولا troisième ال bleu ما جبتوش، روحي فوتي، ماشي. كاين هذا الموديل فيه deux couleurs، هذا تاني شباب، فيه la veste تاع جين مع la robe، فيه deux couleurs. هذا فيه غير زوج تاع les couleurs، فيه normalement من 6 حتى ل 12، صح، معليش فوتي. فيه deuxième couleur في ال beige، ال noir، وعندنا في البيج تاني، ها voilà شباب، c'est bon. Blazer 5 سنين، bien sûr كلشي كاين، كلش كاين. زيدي جيبي لي هذاك اللي راه يدير 499، روحي جيبي هذاك الموديل اللي فيه ربعة تاع les couleurs. كاين هذا الموديل هذا ensemble، راه كاين les modèles تاني تاع les ensembles شابين. طلعي شويه، هذا 3 pièces، هذا فيه هذا، شوفوا، voilà boléro وفيه chemise décolletée مع la jupe، 3 pièces شباب تاني ما شاء الله، 3 pièces و prix تاني رانا دايرين فيه promotion 549. هذا كان يدير 749 الف، راه 549. هذا normalement فيه من عامين حتى ل5 سنين، c'est bon. فيه 3 couleurs normalement، واه 3 couleurs، vert ما فيهش، لا فيه 3 couleurs. هذا فيه هكا في الموطارد شباب تاني، voilà شباب هذا الموديل، 3 pièces تاني toujours، فيه من العامين حتى ل5 سنين. وفيه تاني في ال bleu، ها voilà ال bleu. هذا كاع دار شحال قلنا؟ 549. كان يدير 749، دروك راه 449، 549، 549، واه promotion. هادو اليوم رانا نوريكم غير صوالح اللي راهم en promo. صايك خاي، كملي كملي، من بعد كملي. جيبي لي هذاك الابيض اللي فيه la jupe بيضاء اللي راه حداها تما. كاين هذا تاني شباب، هذا تاني راه برومو، غادي نقولكم، قلنا لكم غير اللي راهم promotion. هذاك هو، هذا تاني راه toujours 499، هذا كان يدير 749 ألف. هذا 3 pièces، هذا فيه من العامين حتى 10 ans، ثاني 3 pièces شباب، هذا موديل شباب، ها voilà به ب la jupe تاعو، 3 pièces، صح. في ربعة تاع les couleurs، les tailles من العامين حتى 12 عام. كاين هكا deuxième couleur، فيه l'essentiel vert، فيه ال rose، فيه ال jaune، وفيه تاني en bleu، ها voilà ال rose، صح. وعندنا تاني في ال jaune وال bleu. هذا فيه من عامين حتى 16 عام، هادو كاع راهم promotion. هاي لا فيه la veste تاع جين، فيه شيميز، وفيه تاني la jupe، هادو راهم promotion، فيه ربعة تاع les couleurs. زيدو بارطاجونا ال live. ها voilà troisième couleur. وغدوه ان شاء الله نديرو لكم live من المحل تاعنا الثالث اللي رانا دايرين فيه ال solde، اللي جاي في حي الهلالي حدا la mairie، حدا البلديه. هادو كاع راهم 499، هادو كانوا يديروا 749، دروك راهم promotion. غادي نوريكم الموديل هذا تاني راه promotion. هذا تاني toujours 3 pièces، voilà. هذا تاني فيه la veste في la toile، فيه شيميز، voilà، وفيه تاني la jupe، 3 pièces. يجي فيه تاني ربعة تاع les couleurs، فيه من العامين حتى ل 12 عام، من 2 حتى ل 12. كاين هكا deuxième couleur في الغوج، هذا couleur بزاف شباب، ما في اللبسه تاعه روعه. يجي toujours 3 pièces، هادو les ensembles كاع 3 pièces، ورانا دايرين فيهم prix ما شاء الله. فيه ربعة تاع les couleurs. كاين هكا تاني في ال jaune، toujours 3 pièces. وعندنا تاني en bleu. même راه كاين بزاف les modèles، ما نقدوش نورو كلش. اللي بيشوف يدخل la page تاعنا ويشوف les modèles، les photos، رانا نحطو les photos، راه كاين les photos. même في ال garçon راه كاين collection كبيرة ما شاء الله. Les Adidas تاع بنات، جبنا لكم collection كاع les pointures à partir من 20 حتى ل 30 حتى ل 40. ميتشات كاين les sandales، كاين les ballerines، كلش راه كاين الخير. Les pantalons، les collants تاني هما لا راه متوفرين les collants. Collant عندنا يبدا من العامين حتى ل 16 عام. منا وري لي تشوف، هذا يبدا من العامين، les collants كاع راهم كاين. هذا فيه ال noir، وعندنا هذا الموديل اللي يلبس الكبار، ورا هذا ورينا تشوف، هذا فيه كاع les couleurs، ها voilà، هذا الاستيك. شوف شباب بزاف هذا تاع الترك. Les sous-pulls كاين، les bustiers كاين، manches longues، demi-manches، كاع les modèles كاين. Les pantalons تاع جين راهم كاينين تاني، كلاسيك، كلش كاين. Les liquettes، les chemises، les sacs، هما لا حاطينهم les sacs à dos. Les liquettes راه كاين كاع les modèles. دخلوا la page غادي تلقونا حاطين les couleurs، عندنا حاطين les modèles. مرحبا بكم. Les pulls تاع شيرات عندنا demi-manches وعندنا ال manches longues و prix تاني imbattable. Les ballerines راه عندنا كاع les modèles. اللي جاو من قبل حوسو pointure ما لقاش، عندنا حطينا، راه كاين كاع les pointures، كاين كاع les modèles. غادي نحط لكم les photos تاعهم تاني، هما لا. Les sandales كلش راه كاين، les ensembles classiques، les robes، هما لا les robes تاني. Essentiel، مرحبا بكم. هذه راه مازال toujours disponible، فيها الصغيرة وفيها الكبيره، وفيها les couleurs و les modèles، فيها les tailles صغار وفيها les tailles كبار، من العام حتى 11 عام، وكاين les modèles فيهم حتى 14 عام. اي بارطاجونا ال live ومرحبا بكم. يوميا رانا فاتحين بعد الافطار. المحل الثاني الخاص بالذكور هاولا راه كاين بضاعة déjà، راه مستفو collection كاع جديدة ما شاء الله، انا حاطينها هاي لا. بلازير زدنا حطينا منه les costumes، les ensembles، هما لا زدنا حطينا les ensembles جدد تاع gilet 3 pièces، 4 pièces، هما لا. Toujours ensemble تاع 199 toujours متوفر هاولا، فيه ال nouveau-né، فيه كبير، هما لا. Les ensembles، les blazers، كلش كاع الخير راه كاين. Les baskets، les chaussures ما شاء الله. Les ensembles هما لا تاني كاع les modèles راهم متوفرين. هنا رانا في المحل الخاص بالأولاد، فيه طابق سفلي وطابق العلوي. هنا رانا في الطابق العلوي، كم تشوفوا les ensembles راه كاين كاع الخير ما شاء الله. لي بغي style classique كاين، style sport كاين، TN هاي لا تاني كاين، les araignées، style classique و style sport و différence de prix. هما لا les ensembles هادو حطيناهم، كاين اللي دروك حطيناهم كلاسيك ها ولا تاني 3 pièces، 4 pièces، 5 pièces. Les sous-vêtements تاني راهم كاينين، هما لا كلش راه كاين. Les sous-vêtements هما لا تاني زدنا حطينا. لي حوس les cravates راهم كاينين، les bretelles كاين، les papillons كاين، les chaussettes، les boxers، كلش راه كاين. هما لا les nouveau-nés هما لا تاني هما لا صوالحهم. Les blazers كاين من الاخر وطلع من 199,000 وطلع. Les mocassins، les sandales، les chaussures classiques، كلش راه كاين. Même les costumes يبداو من 3 mois. شوفوا costume كي شباب ما شاء الله، كاين بضاعة مرحبا بكم. Les pantalons jean عندنا من 3 mois وطلع. عندنا les pantalons تاع la toile، les vestes تاع جين، هما les costumes، les ensembles 4 pièces، 5 pièces، كاع les couleurs. Les chemises منا 99,000 راهم disponibles في ال gros في ال détail. هادو les blazers منا كاع 199,000. لي بغي ال gros رواح. Les gilets تاع جين تاني راهم كاينين، les vestes تاع جين راهم، les vestes هما لا هادي veste 349. Les chemises عندنا كاع les prix، كاع les modèles. Essentiel ما نطولوش عليكم. ها voilà les pantalons تاع جين تاع la toile، les ensembles تاني هما لا منا. Les chemises تاني هنا راهم يعاودوا في الستاف. هادو انا نعاود لكم ال live. Les pulls، les ensembles، les pantalons تاع la toile، كاع les modèles، كاع les couleurs راهم متوفرين. هما لا les pantalons، les ensembles، كاع الخير راه كاين. Donc ما عليكم غير تجوا عندنا. العنوان طاهري شوب، شارع فلسطين، دائرة سيدي علي، ولاية مستغانم. السلام عليكم، ليلة سعيدة. ومرحبا بكم. تبغوا تجوا في النهار رانا فاتحين قرعوا لكم، تبغوا تجوا في الليل ثاني toujours رانا في خدمة زبائننا. السلام عليكم، ليلة سعيده، صحة صحوركم، الى الملتقى ان شاء الله غدوه ان شاء الله نعاود لكم live ومرحبا بكم.